كأن القرية تستغيث. ستة وثمانين عائلة واحدة برك في الزراوة لهنا. وكأنه منقذها. نحب هنا نموت، ما نمشيش حتى لبلاص أخرى باش نموت هنا. كان معنا نمشي أنا معنا يتخلى. أختي معايا عاونتني معنا درجة كبيرة، كان واحد ما نقدش نواصل. زراوة مش قريتي وبسقة راسي برك. زراوة حكايتي اللي ما تشبهش لحكاية الناس. زراوة الساكن الأخير على الجزيرة الوثائقية.